السلام عليكم الورد والوريدات العزاز الغاليين على قلبي. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير ثم كتشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله. تحياتي لكم داخل المغرب وخارج المغرب ومرحبا بالجميع. ايوا خوتي اش غنقول لكم، حنان ما عطيتش جاها، راني مشيت ندير la marche الصباح وخليتها هي يا مقابله كتجمع في الدار. ايوا اش غنقول لكم، فاجئتك ياك، فاجاتني بهذا الفيديو صدمة العمر. حيت دائما اخوتي كطيب شي طياب زوين وكدير شي شهيوات وكدير داكشي، ملي كنجي كنقول لها درتي فيديو كتقول لي لا، وعلاش ما كايناش معايا ولكن ماما. عرفتي شكون قال لي هكا؟ ياسمين ملي كنت كنقاد تقول لي شوفي دابا انت كديري ديري فيديو. وانا نقول لها والله الا عندك الحق الله يرضي عليك. ايوا المهم دابا راه هي كتقاد في هاد البلاكار هذا كما شفتوا، هذا هو البلاكار اللي كنت شريت معاكم ب 32000 ريال. راه دابا صافي راه طلع ليا من الدم، باغا ندير واحد الشكل اخر. فين غديري هادشي؟ غندير واحد الشكل اخر، بغيت نصاوب الكوزينة اللي بغاة يجي نقص ليه وياخذو من عندي. هاد البلاكار راه فيه رخامه زوينة، فيه رخامه الفوق وزوين وكل شيء، ولكن انا بالنسبة للكوزينه عندي صغيرة ما بغيتش نبقى مضيقني تما، كنت دايرة طابله، بغيت ندير واحد ال plan اخر. وهذا راه شوفوا راه جامع ليا كلشي داك الشيء اللي شفتو، ماشي العطريه هذيك، غير دوك الاعشاب. خصك ماما نقول لك واحد الحاجة بحال هادشي، خصك تشري قراعي داكشي بحال ما تبقايش دير هادشي. لا اختي مالي خليني انا دريويشه. لا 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 انا دريويشه، بارك عليا داك ودابا كل قرعه من بلاد، كل قرعه من بلاد هذاك الشيء راه دايرة فيهم بحال دابا الخميره ماما سالت ليا صافي راه درتها في القرعة. نهضروا بجوج راه فيديو يا هذا، انا اللي عندي الحق نهضر فيه. قبيلة شكروكتي بغاو فيديو كنتي الاولى، ايوا خاصك انت اللي تهضري ماشي انا. ايوا داكشي قلت لك نلوح الفيديو ديالي ديال الرياضة قلتي لي لا. المهم ديال العطريه وداكشي راني دايرة قريعات زوينين ودايره هذا وهذا بحال ديك هذاك راه فيه المساخن، هذيك اللي غلاقته صفرة راه فيه المساخن، هذيك اللي غلاقته حمراء فيه، لا اللي صفرة فيه الزعتر، فيه الزعتر، هذيك اللي غلاقتها حمراء راه اللي حطت حداها حنان. هذوك كيفاش كنستف دابا هذوك شنو بسكويات فيها داك الزرارع وديك الزريعه وداك الشيء ديال المخلط باش كنعجن، وكل حاجة فيها حويجه، وحده فيها الحلبة، وحده فيها داك سميتو النافع، وحده فيها هذاك الصغيور ماشي السانوج، حب رشاد، وحده فيها الحلبة، وحده فيها زريعه الكتان، كل حاجة وفيها. غنمشي انا نبقى نشري في هاد القراعي بالثمن، والقراعي عندنا مال هادوك القراعي راه هما شارياهم، راه تما زوينين، راه ماشي القراعي اللي كيخواو ديال ال confiture ولا ديال القهوة ولا حتى هادوك راه زوينين، حتى هما بعض المرات واحد الحاجة لما لقيتش فاش نديرها كينفعوني، ماشي داك الشيء كيبغ العلاش. هذيك قرعه ديال سميتو la moutarde، الاخرى قرعه تاع العسل. ماشي مشكل، هادو راني كنت شارياهم، هادو شاريهم كديرها فيهم السكر. انا لا تزوجت ندير قراعي بحال بحال. اختي ديريهم بحال بحال. انا ملي هي على حال اي شوفي الشعر هي كيمخشيه. هذوك القريعات راه ديال الزيت، وحده كانت جابتهم ليا مريم، وحده ديال الزيت البلدية، وحده ديال الزيت هذا. جمعي شعرك تسير تشقاي وشعرك مدليه. ماني با كنطيب، عرفتك ما كطيبيش كتخملي، جمعي شعرك. صافي المهم راه هي جمعات هاد الروينه هادي ديال البلاكار، هذيك راه قهوة كانت جابتها لي اختي، راه باقا كاع ما حليتها، والحمد لله اللهم لك الحمد. حنا غاديين مع الوقت، ما عندناش ما خاصناش، وباش بنادم يتعلق فين يتفلق لا، اي حاجة قديت عليها راني كنديرها، عارفيني انا بوحدي يدي بوحدي، ما عندي اللي يخدم عليا. ما لقيت السوبيرات كنت باغا نديرهم ما عنديش اللي دخل عندي تا قبطه النعناع، راني داكشي اللي قديت عليه كنديرو. وهادو السوبيرات كاينين عندي خوتي، كما قالت حنان غادي نمشي ان شاء الله لعندك شعيب، الا لقيت عنده قال لك راه داير برومو في هاد الايام، غادي نشري من عنده قريعات باش نبدا ندير فيه هذاك الشيء ما اللي ما قادنيش. ما شفتنيش كنمسح. ياسمين راها جالسة حدا اختها في الكوزينة وحاطه الطابليت ديالها. عرفتي ياسمين مسكينه اختي ملي تجي عندنا دير كرسي وتجلس حدايا، تجلس حدايا، ما تبقاش زعما هي في بلاصة وانا في بلاصة. هي على حنان ما بقى شي والو بلا شي تشوف. انت شوف راه هكا كنقول ليها ملي تكوني هاي ال produit. لا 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 فاجاتك، لا فاجاتيني حنان، هاي فاجأتيني. شوف oui راه ما هادشي كنقول لك انا صوريه، كنقول لها صوري عندك هذاك ال dessert علاش ما غسلتيش درتيه في الثلاجة. انا يعني تبقايش الزربيه صاحبتي هكاك. المهم التفاح راه ما بقاش بزاف. بقاو شي جوج. هذاك ال mangue والليمون هي استفات ودارتو هنا. حنا دراوش على قد الحال، ولكن حتى حاجة ما كتبقى في خاطرنا. دابا اي والله قاد لك الايام. هذاك هو البلاكار خوتي اللي بغى يشريه من عندي، راه شريته ب 32، باقي جديد على مزيناتو، فوق ديك الرخامه راه بحال ال potager. ولكن انا فكرت ان شاء الله مع هاد القناة الصغيرة غادا تبداو تدخلوا، غتبداو تبارطاجيو ليا، ديروا هذاك، غنشد فيها شي خلصه زوينة، باغا نصاوب واحد ال plan للكوزينه، حيت لتحت دايرة الومنيوم، الفوق باقا دايرة العود، حيت كنت انا دايرة غير العود، ولكن داك العود كان سوس لتحت وما بقيتش بغيتو. انا كنخاف من نسرق الزيت، الحشرات، داكشي اللي يتكونوا ليا في الدار، حيدته وريبت داك ال potager كامل. هذيك الساعة كنت ما دايرة لا قناة لا والو، عاودته صافي، ودرت الالومنيوم غير لتحت حيت الالومنيوم غالي. الفوق مع هما نيت في المار وداك العود باقي زوين وما مسوس ما والو. ولكن انا جاتني واحد الفكرة ان شاء الله الا بغى الله وعاونتوني بنياتي في القناة، وليت نشد واحد الرزيق من رمضان ان شاء الله. بغيت نقاد الكوزينة وغادي نصبغ ان شاء الله الدار. الله يعاونكم ان شاء الله يا ربي على وليداتكم، ويعاونكم سيدي ربي يا ربي يا ربي. شوفوا تنهدت، اللي عنده شي غرض بغيت ربي يقضيه ليكم يا ربي الحبيب، كما معاونيني بغيت ربي يعاونكم في الغيب. ايوا حنان ها نتوما كتشوفوا راه كتغسل في الميعنات حنا. ولا عجبكم بحال هذا الفيديو بحال هكا نبقاو ديما نديروه لكم، ولا بغيتونا نبقى انا وماما نتناقروا الفيديوهات العادية اللي كنديروا. المهم اغلبية ملي ما تكونش معايا ماما غنبقى نصور لكم بحال هاد الفيديوهات، حيت شحال من حاجة كنديرها وما كنصورهاش. ملي كنجي قسما بالله الا كنلقاها دايرة شي طبخه ماشي شي حاجة، ولكن المهم دايرة الغديوه ديالنا، كتعرفوا راه غير انا وياها. بعض المرات كتكون معنا ياسمين كتجي مرة، ملي كيكونوا عندها ولاد ختها خاصها تديهم الفوت، تديهم للمدرسة، تديهم هكا، ما كتجيش، كنكون غير انا وياها. كدير داكشي بسيط ولكن زوين. كنقول لها بنيتي علاش ما درتيش فيديو؟ تقول لي ماما انت ما كايناش معايا. كنقول لها حنان، كتقول لي لا ماما نحشم، وزيدون هذوك المتابعين ديالك مولفين كنتي. وقلت لها شوفي ما بغيتيش تهضري غير صوري، حطي السيبوره وحطي بنيتي، وهذا راه خدمة، راه حنا خدامين، راه انت عارفه راني الله يجعل سيدي ربي يكون معايا ومعاكم وصافي. حنا عايشنا برضات الوالدين وبرضات الله سبحانه وتعالى، هو اللي واقف معانا. ما راكم عارفين يد وحده راه ما تصفق وماشي شي حاجة هذا كثيرة، ولكن كنقول انا الحمد لله بسم الله توكلت على الله، ومعنا رضات الوالدين، ربي تيبارك لنا في داك الرزيق. حيت الوالدين والجدود والجداوات كانوا دائما يقولنا الله يغلب لكم البركة على الجارية، بغيت لكم البركة في يديكم، والحمد لله اللهم لك الحمد واقف معنا دوك الدعيوات ديال الخير والدعيوات ديال الناس المساكن اللي بحالنا اللي كنتعاون معاهم كيتعاونوا معايا تما بدعيوات واقفين معانا. ايوا شوفوا لك حنان اختي راه حكت لهذا. ايوا بحال هكا نبغيك، غنشوف الشارجم، غنشوف الشارجم واش غتمشي ليه. لا انا بغيك ديري الفيديو الشقا، راني عارفه كتشقاي. انا خوتي ما كنشقاش مع حنان في الدار، ولكن لا نط كندمها كندمها، ندخل الكوزينة ما نخرج، نمشي للبلاكار نخشي فيه راسي ما نسالي. صراحة الله زعما هي اللي كتشقى، هي اللي كتعجن طيب تحط ليا. انا راه الدواء حدايا في الطبلة ما نقدش نوض ليه، كنقول لها حنان زيدي راه هي الدواء. لا الواعره حنان راه هي الماء، كنسالي وكلشي. يلا نمشي نتخشى في بلاصتي ونسخون. حنان اري ليا هادي، حنان جيبي لي، ولا حنان اجي تشوفي، اجي تشوفي. هي كتبقى تفرج في التلفازه وتقول لي اجي تشوفي، تفرجي اختي عندتي. والله القسم ما تسالوني حلوف الا هادي راه زوينة، هادي خوتي ديروها شريوها، راه شراتها ليا بنتي، كانت ملي كتشريها هكا شي حويجه من بيم حداها كتشري ليا تانا هادي بحال هكا البراد، ديك اللي قامه كتسد لافابو، ديك مطيشه ملي تعصروها، القهوة، الطبيصلات هكا ملي تكون فيهم هكا الماكلة تاني. المهم هاد الوقيته اللي كنطيب راني درت تما كاين جنيوحات درتهم كيتسلقوا شوية، درت معاهم ورقة سيدنا موسى والثومه في خيضات. دابا هي صافي راه تسلقوا، خليهم بما مسحت البوطه. ايوا ها انتو حنان هاد الشيء خوتي راه كديروا يوميا، ولكن كنقول لها بنتي علاش ما كتصوريش؟ لا خصك تكوني معايا. قلت لها شوفي يا بنتي راه هذه خدمة، راه خصنا نخدموا، راه حتى حاجة ما خصك تضيعيها. راه حنا الناس كي في الليل ما كينعسوش، كيباتوا يخموا شنو كيديروا. حنا الحمد لله عندنا ما يدار، هذا هو الروتين ديالنا. مازال المساكن الناس اللي في البادية وداك الشيء كيبقاو يفكروا شنو غندير عاوتاني، شنو غنطيب، شنو غنخرج ندير شنو. اما حنا قلت لها الروتين ديالنا هو هذا، نجمعوا الدار. مازال قلت لها بحال هكا الدار وداك الشيء ما كتبغيش تباني، قالت لي الدار نبدا نجمع فيها نعطيهم باللور هكا حشومه. قلت لها لا، غير بيني البيت هكا وصافي، بيني ها البيت ها نتوما، ها هو مثلا راه باقي مرون، انا غادي نجمع ونرجع معكم، ملي تجمعي تاني صوري ليهم وصافي. قلت لها وملي نجي نلقاو فيديو ملوح، ماشي دائما انايا بعض المرات كنكون مريضه ما كنديرش ال live، كنكون مريضه ما كنديرش فيديو. علاش ما ديريش تي ال live تقابلي هكا مع شي حاجة وريده ولا شي حاجة زوينة في التلفازه وبقاي تهضري باش ما نضيعوش ليهم النهار. المهم انا راه غادي نصفي هذاك الماء ديال هذاك الدجاج وهذاك الماء نيت هو اللي غنسلق فيه بطاطا. كنت غنديرهم الصراحة غير بوحدهم، قالت لي ياسمين علاش ما ديريش معاها بطاطا، قلت لها بصح غادي يجي داكشي غير قليل، صافي درت معاها واحد 3 البطاطات. ولكن جا ما نقولش ليكم جا شهوة منه، اللذة والمذاق والله القسم الا كليت انايا غير بالفرشيط، كليت دوك الفخيضات كنشدهم وكناكلهم وجاو ناشفين ما فيهم لا زيت لا حتى شي حاجة. ديك البطيطه حتى هي كنحط في الطبيصيل وكناكل. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الله يخلي لكم بنياتكم، شي ها هو درتو يخلي لكم ما ترجاو، الله يحفظكم كاع اللي عنده شي بنيه الله يخليها ليه. وتهلاو في البنيات، تهلاو في وليداتكم، تصاحبوا معاهم، كونوا قرابين منهم. واخا كيكونوا شي بنات كنقولوا حنا بيرهم غارق تيعاودوش للام، ولكن انا دائما كنت كندير فيديوهات وكنقول دائما للبنت الا رجعتوا للقناة من الاول راه كنت كندير واحد النصائح للبنيات، الامهات، العديزات، العيالات، الاولاد، لهذا. ولكن للاسف ما كانوش تيطلعوا ليا الفيديوهات وكل شيء كان تيحماق، كيقولوا لي الفيديوهات ديالك اروع منهم ما كاين، علاش قناتك ما تطلعش؟ وكل شيء كان يدعي معايا كيقول لي قناتك غتطلع بجهد الله. الحمد لله القناة دابا انا فرحانة بكم، كطلعوا لي الفيديو شتي غير ديك 4000 5000 6000 الحمد لله، 2000 3000 الحمد لله، شتي 100 ريال 5 دراهم 10 دراهم 20 درهم في الفيديو الحمد لله ما عطاها لي حتى واحد. والحمد لله كنقول لحنان ها انت بنيتي غنبداو، حنا كنا من 1000 ولينا ل 2000، ومن 3000 ل 4000، من 5000 ل 6000، من 6000 ل 7000 8000، تنوليو حتى حنا نجيبو 10000 20. الحمد لله حنا حيت ما تنتعاطاو مع حد. الناس اللي كيعايروني وكيقولوا لي ايوا راكي قناتك بقات في 100 K، راه بقات في المشاهدة، انا المشاهدة كسبت الذهب، كسبت الذهب الصافي، كسبت واحد المتابعين زوينين، متابعين باغيني كما انا. المهم هنا راه خديت قزبر ومعدنوس وخديت واحد 3 الريوس ديال الثومه ودرتهم في هذيك ال hachoir. الساعة مع الربيع غير قليل، ما انت ياسمين كتعمر الماء لماما، ما دارش ليا ما طحنش، غادي نشدو غادي نعاود نقردو في القراده. الشي راه عاود قردتو حيت بقى ليا غليظ ما طحنتش ليا. هذه ماشي بحال ال hachoir الاخرى اللي كتبقى تورك عليها، هذه خصها تكون عامرة شوية باش يلاه تطحن لكم مزيان. ايوا صافي هنا خصني نغسل داكشي اللي المهم انا اي حاجة كنديرها كنغسلها، ما كنحملش لافابو يعمر. ها نتوما يعني اي حاجة خدمت فيها نغسلها وعاد نمشي لحاجة اخرى باش كيبقى لافابو خفيف. انا ضد البنت ولا المراة اللي كتبقى كطيب وكتكركر في لافابو، طيب وتحط في لافابو، ملي تسالي ما حيلتها تحط الغدا، ما حيلتها داك لافابو مرون. المهم هنايا راني درت خديت شوية زيت العود، درت البزار، تحميره، خرقوم، سكينجبير، شوية الحامض، واحد 2 معالق ديال دانون مسوس، وشنو تاني، وديك العطريه ديال قلعه مكونه. صافي وخلطت داكشي مع ديك القزبر ومعدنوس والثومه صافي، ودرت فيهم الدجاج. ها ما خلطت الدجاج هنا مزيان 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 تدخلت لي ديك la sauce، وغادي نشدو غنحطو في هذاك ال moule، وبطاطا حتى هي غادي ندير لها la sauce وغنديرهم بجوجهم في ال moule. صافي وغادي ندخلهم، غطاتهم غير بداك ورق الطبخ. الا كان عندكم papier aluminium حتى هو كديروه من فوق منه، انا ما عنديش درت غير ورق الطبخ. حتى طابو شوية، حسيت بهم طابو شوية، اصلا كلشي طيب، غير يدخلوا غير يجمعوا راسهم، دخلهم ديك العطريه وداك الشيء صافي. وخرجتهم درتهم في الفران على 180 درجه صافي، خليتهم واحد نص ساعة تقريبا، قلبتهم عاوتاني للجهة الاخرى باش يتحمروا حتى من الفوق. انا عاوتاني كنغسل في الماء. انا راه دخلته للفران صافي وبديت كنغسل في الماعن. ايوا كملي لاله. ايوا واش غنقول لكم، كاين قلت لكم اللي كيبداو يشقاو كيدخلوا الكوزينة اول حاجة بعدا عدويه البوطه تبات مسخه، عدويه لافابو يبات مسخ عامر بالماعن. كينوض الصباح بنادم ما حيلته يصاوب الفطور، كيبدا يطيب في الفطور على ديك البوطه هكاك مملقه. كيعجبني انا بنادم تفيقي الصباح تلقاي الكوزينة نقية مجموعة، طيبي الفطور، تحيدي تجمعي هاد الطبلة. هنا راني يلاه جيت من la marche، دخلت قلت لهم سخنوا لي مايه نتوضى نصلي الظهر، سخنوا لي الماء مشيت صليت الظهر ودخلت هنايا كنت باغا نغسل لكم ديك العشبه. قلت لكم كتدخلوا كديروا حيت قرب يسالي الفيديو، حيت غادي تكملي نتيا ملي غادي نحطوا الغدا. المهم حتى تخليو لينا في التعاليق لا عجبكم فحال هكا الفيديوهات. هذه اول مرة ما صورتش مزيان حيت كنخاف نبان ولا شي حاجة. ما تنساوش اللايكات وما تنساوش ال partage، ولا لا طلعتوا لينا الفيديو راه غنبقاو نديروه لكم ديما. وصافي هذا هو الفيديو ديالنا حتى لهنا. لهنايا الفيديو ديالنا تقريبا ماما غادي تكمل الهضرة ملي غادي نحط الغدا. هنا راه سخنت شوية البقوله وشوية الزعلوك بالدنجال والزعلوك ديال الشيفلور. ايوا ها هي الغديوه ديالنا ملي طابت، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. الا طلعتوه ولا خليتوا اللايكات بزاف وال partage غنعرفوا عجبكم ياك. وشكرا لكم. نتمنى تطلعوا لنا هذا الفيديو باللايكات وال partage، الله يسهل عليكم، والتعاليق مدوبله، الله يبيض لكم السعد ويحمر. لا ما نشد على المنظر صافي، ما نشدش عليها. ايوا ها غديوتنا زعيليكات، حنا باقي كنحطو فيهم الزويتينات. ايوا شوفوا الحار خواتاتي اش كيديروا ملي كتكونش الهريسه. مرحبا بكم البنات، اخيرا بانت لكم. مرحبا بكم الوريدات، مرحبا والف مرحبا، ومرحبا بكم معانا وسمحوا لينا وداكشي اللي قسم الله في الفرشيطات. فرشيطات من ساره. لا باغا ناكل، بغيتش الخبز انا ناكل شي بعيدة. مرحبا بكم معنا، الله يكبر بكم، ما تنساوناش من التعاليق الزوينة، اللايكات، partage. شكرا لكم. داكشي اللي قسم الله حنا معكم. دارت لنا حنان هاد الاكلة، الجنيوحات والفخيضات، راكم كما شفتوا شرملاتهم وقاداتهم. الله يقاد لها الايام، الله يعطيها شي سعد، والله يبيض سعدها، الله يرضي عليها، الله يرضي عليكم كاملين على نياتكم. امين. كاين البلول، ها البليله، ها عندك فين تهضري يا ياسمين؟ جيبي معاك فرشه. يلا بسلامه عليكم، bye bye. اللايكات وال partage، الله يحفظكم، الله يخليكم لينا، والتعاليق مضوبله. وما تنساوش قناة يوميات خديجة ام البنات اللي فيها الوصفات زوينين.